مسائل استكنان، انا ماني مطمن بذا المكان. ما يصير انت. بعلمك. متضارب انت. بعلمك، لا. مسائل لا، استكنان، بعدين ماني مطمن ذا المكان، ما يصير. مساء الاستكنان. ايه. الاستكنان فيني. إيه؟ بس ماني مطمن بذا المكان. أوه، هذا جاء. الرجال متغير 180 درجه. شو متغير؟ كلام تحذرات. بالعكس، شيء زين هذا. لا، شو اللي لا لا، تعب. يا هلا ومسهلا، يا هلا بكل الغلا. ايه. ها. يا شوف. هلا. شوف. حلو. السيارة والله استانس. صادق. ها؟ استانس. هو صادق. من متى يا فراج؟ والله تدري اني قعدت يومين يا ولد، حسيت الكتمه، قلت لازم اشوف سيف اخوي. يقول ولا بيسمع صوتك. دقيت عليك فيديو ولا ما دقيت؟ دق علي فراج. ليه ما امس. رديت؟ امس دق علي الفجر، علومك ساك طيب. شيء زين هذا. شلون مسائل استكنان؟ انا ماني مطمن ذا مساء الاستكنان، انا فيني استكنان بس ماني مطمن ذا المكان. ها. اي مكان؟ سياره. هي انا من ركبت وياك وانت كلامك ومدحك تبي اصدمك الراج. ها. يقول والله ما يدفع غيري، تخيل. ايه، اني بدفع عنك. اوه، هذا والله يحريبها ابوك زين. اي والله، اخوي صغير ومطلع. الراج انت الظاهر وياه، الرجال ما هو والله مو مضبوط، انا الرجال متروع منه والله. ان حبينا قالوا يبي منك شيء. وان صار اسلوبنا زين. فجأة، بس الشيء صار. فيك شيء. فجأة. وان اخطينا عليهم قال يا ولد والله العظيم انك راعي مشاكل. الراج فجأة الرجال، تخيل، الحين انا قمت من النوم جاني علومك ساك طيب، يلا بدل عشان انا بخاويك وتستانس اللي تبيه، يركب بي السيارة سيف. يركب معي ولا ركبت وياه؟ انا ركبت وياه. اي خا، لان انا ترى اركز بالكلام. معي كم؟ شنو هذا؟ ساعه. ساعة بعد رجال يلبس ساعة. ساعة متروعة منه السيارة يوم جاء سلم. بالعكس، متروعة شو ما فيها شيء، ساعة قاعد تدندن لان دخلنا الساعة 12 ثاني. يوم ثاني. خلي يوم ثاني فراج، الرجال يقول دخلنا يوم ثاني وانا منك اعاني. انا اشهد. مشغلها مبرد، ترى مبرد ما شغل اي واحد. مبرد شنو؟ مبرد مبرد الكشن. الكشن. الكيشنات فيها مبرد؟ يعني إيه. ما تشغلها لاي احد، انا اعرف. والله ما أي أحد. تدري والله. يقول هذه ما شغلها للغالين. هلا بزولي أنا. ابوي انت. ما دريت. ها زين، عمانك يتكلمون ما يصير تقاطعهم، خلنا نسمع الرجال. ها. والرجال يمدح ويقول والله العظيم يا سيف ترى انت من اخواني يعني صح. اللي افرق بينهم. نعم. شلون افرق بينهم؟ قال افرق بينهم، يعني انت ترى غير. يعني احسه فارق. مميز مميز. أنت لا، مو فارق شوي. امانه امانه فراج. فارق بشنو؟ يعرف كلمه فارق. هلا والله فارقني وراك اذا هذا فارق. ليه؟ ليه؟ سيف فارق. سيف اخوي. سيفي فارق. ونعم رجال و درب. امانه يقول كلام عبود. دقيقة يا قزي، دقيقة. امانه عبود اخوي يقول كلام هذا فراج بذمتك، انت شوف الحين احنا بسياره ترى كذا اسلم. هو ليش محسسني اني قاعد اغلط عليه؟ مو بس الظاهر متعود اني مستغرب. اغلط عليه. شوف يعني شلون. الشخص اذا تعود على اسلوب فجاه تغير 180 درجه. اي يا اخي، تو يجيني الوعي، تو استوعب يعني. الله يا عبود، الوعي هذه كلمة. توني استوعب، يعني كان يصير كله غلط قبل. شنو كان يصير؟ اني اغلط عليه. امانه في واحد. وبعد شو تسوي له؟ ها شوف اكزي، جبت تليفوني راح اوريك الفيديو. شنو؟ هذا الرجال فراج قبل لا يسافر ما كان كذا وياي، ما كان كذا، فجاه الرجال يحبني ويسولف وياي، قال تدري يا بالعكس، ما فرط احمد الله تدري يا يا. سيف. والله صح. تدري يا سيف، شوف انا عاد مو اتعلم احد، ترى انت من اخواني يلا. المميز. لا، مو ما اتعلم احد، ما قلت اتعلم احد. ها. انت تحسسني مسوي شيء غلط، لا اتعلم احد. صح. ها، ايش قلت؟ هذا بيني وبينك يعني، لا. ها، كلها نفس الشيء بيني وبينك. لا، الرجال صادق يعني لا تقول لي كلام انا ما قلته، بيني وبينك لا تعلم احد، تحس انها شنو الكلمه اللي قلتها انت؟ يا اخي انت يعني اقرب لي. ما قال شيء غلط، كيفه؟ امان انا اقرب له. إيه، انت قاعد. انا ما ادري شنو يبي هو. انت تحتي على طول. شلون تحتك؟ عدال عقبه انا، عقبه انت على طول. وفجاه الحب جاء فجاه. يجي شلون يجي يعني. يقول السعوديه. يقول ترى ما رجعني السفر، يقول رجعني الشوق الك. الك؟ عبود يقول الك؟ لا، ما قلت لك. ها، ايش قلت؟ إيه، عبود مستحيل يقول الك هذا. راجع عشانك انت. امانه عبود عمره راجع عشاني. زين ليش تحرج؟ شوف عبود وجهه انقلب. رقمي واتساب مو لا، مسجلني، تدري؟ ها؟ رقمي واتساب مو مسجلني. مو مسجلني ولا مو مسجل مو رقمك؟ مسجل رقمي. فجأة الحب والطمأنينة ويقول والله يا سيف. بشوف نظرته من فوق لتحت، احس انه بيخنقك الرجال ساكت. لا. ومتحرك. لا لا، هذاك اول، والله ان هذاك اول، بس تراني متروع. خلصنا. انا رجال متروع. ها. من شنو؟ من اسلوبك، من حركاتك، من كل شيء. يعني ما كنت كذا. تبي الجيب؟ اوه. يلا امانه. تعطيه؟ ايه. اخ العيال. والله بعطيه. فراج. قاصرك شيء وانا ماسك الخط يا ولد، استوعبت. شلون ماسك الخط كذا؟ نازل بالشارع ماسك الخط. يا ولد، لا حلو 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 لا، حلو. مستحيل مستحيل والله والله ماسك مستحيل. الخط. فجاة انا استوعبت. حلو. استوعاب ما تأنيب جاء الا ضمير. علي. جاك شنو؟ تأنيب الضمير. هذا الدليل انه خير وطيب، اي احد يأنب ضميره خير وطيب، يعني يسوي الخطا بعدين يأنب ضميره. ومنها زين ترى أخوه اسمع صغير اسمع يعني. اسمع اسمع. قلت يا أخوي. تأنيب ضمير على شنو؟ عليك. ليش سوى شو تسوي؟ اني كنت ادور الزله عليك و لكمه وانا طالع، لكمه وانا جاي. فجأة تغير، تبيني ما استغرب غلط اللي الراجل قاعد يصير. شلون غلط؟ قاعد غلط. يحاسب ليش نفسه. يعني ليه؟ شنو سوى يعني؟ هو قاعد الحين اقول له سيف جيب الماي، يقول الماي عندك. رحت هاوش اياه. ليه؟ عادي سيف جيب الماي، قم انت إنزين. اخذه. عبود اخذه انت يا إنزين. اخوي. اروح اخذه عادي، شنو يضرك ان شاء الله؟ رجال اطول مني الحين. إيه. خلاص الحين يقولون حب الاخوان لا. ولا حب الخير، خلاص. أخوك انا عندي لا. يا ولد، زين خلاص عاد ما يصير. مصيبة اقوى من ما يصير تقاطع عمك، تعال منه واخر الشارع. اخوك لا كبر خاوه، هذا الرجال الحين اكبر مني. لا هذا مو اخوك لا كبر خاوه. يعني عادي عادي. هي شنو المثل؟ الولد لا كبر خاوه. ايوه لا تالف. ما شاء الله تبارك الله. ويقول انا الحين اكبر منك، شلون صرت اكبر منك؟ اطول مني قال، ما اطول قال. منه عاد، لا تدقق على اي شيء. إيه، هذا عبود، هذا عبود اسلوبه، إيه لا تدقق على اي شيء. يستفزونك يخرجوا اسوء ما فيك، عقب يقولون هذا انت. الله يا عبود انا معجب فيك والله، معجب عبود. عبود انا معجب. والله العظيم. عبود ترى انا شوف يقولون اسوء ما فيك ليقولوا هذا انت يا فتى. يقولوا هذا انت، لا هذا مو انا، هذا ما تريده انت. الله أنا. والله تكفى قول ايش تبي منه؟ والله ابي فلوس. شلون؟ عطني فلوس. فلوس. الفلوس اللي جاتك قبل كم. تعرف معنى الامانة؟ يا لبي يا عبود. تعرف مكتوب بالورقة امانه. عبود تكفى عبود. امانه شنو؟ ليش تلف؟ امانه شنو؟ امانه شنو؟ امانه الفلوس لا ياخذها الا سيف. انزين انت بتعطيني. وصلت لك، لا امانه انها توصل لك ما لها شغل. لا تلف عبود. ولا تدور، لا تستغفلني. شنو؟ شنو شنو؟ يعني فراج. لا تستغفلني، ايوه تعال وياي سيده. ايوه عشان اعطيك، لا لا تحترمني واعز اخواني. يعني احترمك وأنا بعد ماسك شنو؟ الخط اشتقت لك وعرفت شو التأنيب الضمير، انت تحس تأنيب ضمير، انت اصلا بداية عندك احساس عشان تعرف تأنيب ضمير. اصلا عبود كتلة من الاحساس. هاي كتلة. قسم بالله كتلة. هذا كتلة؟ كتلك. والله قلت لك ما اعطيتني فلوس. ليش ما قلت سيف؟ عبود تعال قول سيف ابي فلوس، ليش اللف والدوران؟ لا مو حلوة كذا يعني اجيك فجاة. هذا بالطيبه وبالغصب يعني. مو حلو خير. يعني، مو حلو اجي سيف عطني فلوس. صح. يعني انت تحاورني عشان مصلحتك. مو مصلحة. ها الاخوان ما بينهم مصلحة. ما بينهم مصلحة. جديدة هذه، هذا من الكلام هذا من وين نجيبه؟ لحظة لحظة عبود عبود، هذا الكلام من وين يجيبه؟ هذا اجل الاخوان بينهم مصلحة. لا بالله ما بينهم مصلحة، بس ما يصير يلف ويدور. تعال ما لف ودار يا اخوي، الرجال يبي ياخذها بالتي هي احسن. صح اطيب يعني. هو عندك خيارين. دامه يعني صادني الولد خلاص، عندك خيارين. مو صاد انت مصيود، انت صيده. عندك خيارين. بالطيب حلو حلو، ولا اخذها عينك تشوف. ابي تاخذها وعينك تشوف. وين الفلوس؟ ابيك تاخذها وعينك والله تشوف. شوف جيت بالطيب ما نفع. فيه شيء. إيه. يا اخي انا اكلمك بكامل احترام، مقدرك، حابك، محترمك يا اخي، المفروض تستانس. مستانس انا. إيه. بس في يقول لا يبي من وراي شيء. في شعور وين غلطنا؟ غدرة. في شعور. وين غدرا عنب غيرك ما الله عطاك. يقول اخوي يوم الاخوان فلات. لا اخوي يوم الاخوان بواره. لا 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 الحين بتضر بينا انت الحين. ان كلمناهم باحترام. لا اخوي يوم الاخوان فلات من خلقته ما قال هذا لك. وهذا لي. ها قالوا تشرب ضيقة اخوك. قد صب لعن ابوه لعن أبو يضيق الدنيا وانا حي. لا ما في الكلام هذا. صب لعن عبود انت فيلم، تدري انك فيلم؟ لا. ها مسلسل؟ لا ها انسان طبيعي. مسرحية؟ لا ها ها انسان عادي، مواطن عايش يومه الطبيعي. يوم الطبيعي يا ولد انت مفلص، ليش جيته باسلوب حلو؟ كان قلت له يا ولد عطني، يمكن يعطيك. والله لو قال اول شيء جيته باسلوب حلو. لا، لان أسلوبه قبل بعلمك لان قبل كنت اخذ منه شيء بالغصب، شي يقول لو تستغرب. صح. شلون اجحد؟ اجحد لا تستغرب. ما استغرب من اللي قاعد تسويه. اي لا تستغرب. انت مستغرب من اللي قاعد تسويه لي. مع لا، كل حرف إيه. تقول سيف انا متغير، سيف انا متغير. اي خبل عاد انت انت راضي فراج؟ راضي بشنو؟ لا صاروني يسوي فيني كذا. ايش سوى فيك؟ واقف انا وياك. خليتني اعرق. إيه. وفضحتني وفيها من الاستهزاء. شوي. لا. لا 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 لا، لا. لا لا، ما في استهزاء، ما في. الحين صح، فضحته وشهرت فيه وعلمته، ما في احد ما درى. غسلت. يعني انا راجع من الحساء على بنا شنو باخذ وبنحاش. شلون تنعاش؟ خبل انت. يا ولد براج والله معاهم البيت فندق. شلون ياخذ تاخذ؟ أغراضه، ياخذ فلوس ويمشي. شوف، انا الحين ما راح امشي من هني الا ب 400 دينار. شيء. دينار. شئت ام ابيت. الله يسلوفك، انا معجب. انت المفردات هذه، امان امان، لحظه. شيء لما عماني تهاوش. امان، من وين جايب هذه شئت ام ابيت؟ امانه. عندي في الملاحظات والله. اسالك بالله. اي والله. اسالك بالله. إي والله. ورني. والله لا لا، ملاحظات. ورني. والله العظيم، بكره عندي مكالمه. كلمة بعد. يفضح نفسه، نفس فضيحته قبل شيء. عامل يقول سيف انا متغير ولا ايش مكالمته؟ مكالمة بكره شنو؟ عندي كلمه. ايش بكرة مكالمته؟ عندك مكالمة. مكالمة منو هذا اللي انت تاخذ معاه موعد عشان تكلمه؟ منو هذا؟ بكرة عندي مكالمة يقول. بكره محدد موعد هذا. بكرة الساعة كلمة كم؟ بس جاء الف بالغلط صارت مكالمه. بكرة عندي كلمة. بكره عندي كلمة أكلم. بتجي واللي بعده واللي بعده، بس انا الحين شوف. ها. شوف يا سيف، شوف. زين، ايش تبيني اسوي؟ اروح اجيب لك كلينكس خلاص. لا، ما أبي الساعة وقاعد داخل المكيف. ابي اللي يجيب الكلينكس. ها؟ اللي يجيب الكلينكس. انا اجيب لك الكلينكس. لا، مو انت. تحت امرك. مو انت اللي ها. يجيب الكلينكس. منو؟ شنو الشيء اللي جاب الكلينكس قصده؟ الشيء اللي جاب الكلينكس. صح. امي. مو اللي جاب، شنو الشيء اللي جابه؟ جابه لنا البيت. جابه لنا. امي. لا تستظرف، اللي جاب كلينكس شنو؟ شلون شلون؟ يبي الدراهم. العبد يحب الدراهم. ما راح امشي الا ب 400. 400 ريال. حبيبي. لا، دينار. انت تحب تقول انا احب ريحه شو اسمه 500 ريال. جديد. 500 صح. بس لا، الحين نمشي بالدينار. لا شوف حبيبي، 500 دينار. شوف انت الحين قاعد تستغلني. ال 20 أنا بتكلم. الدينار قبل 400. صح. شوف انت تستغلني وتعذبني. يا اخي عادي، واذا استغلك اخوك عادي، شنو يعني؟ احسن من غيره. احسن من غيري. يا اخوي غيرنا والله. خلنا يا براج. خلنا ساكتين يا اخي، يلا. استغلتني. عادي والله، عندي استغلني أخوي ولا غيره. وجبتها بطريقة ثانية، بس انت حطيت الكشاف عليك وعرفت شنو تبي. ايش قاعد تقول انا؟ انت الحين تلف وتدور وتحترم وتشيل وتحط، هو الاحترام موجود بس زاد شوي، زاد عن حده. عن حده، إيه. قاعد تفضفض انت. عبود يفضفض. عبد الله، انا معطيك الضوء الاخضر. لا لا، ما لا يصير. ترى ليه؟ بيتحول، ترى بيتحول. شلون؟ ما يصير. شلون ما يصير؟ شنو هو؟ معاه فلوس، ما يصير امد ايدي عليه. شلون براج؟ عشان يعطيني اياها كامل احترام يعني. انا معطيك الضوء الاخضر لو لو جايني لو بالطيب. الضوء الاصفر. ما في. لو جايني بالطيب. والله لو انا احد يكلمني ها، ويعني واحد اكبر ما اخطا علي. ما اخطر رجال يا اخي. لو جايني بالطيب. حقه ما يصير. لو جايني بالطيب اعطيتك اياها. طيب هو الحين عندي لو جاي جايني بالطيب. بدون لف ودوران، سيف ابي فلوس، اعطيتك اياها. بالعكس ترى عبود اخوي ما يطلبني. عبود اخوي يصدمني، يفاجئني. إيه. يعني مثل كل سياراته مفاجاة، يحولها باسمه، يقول انا شريت سياره، من وين لك فلوس؟ يا اخوي. من ها؟ تكلم، قول بروح اشتري. زين، من وين لك فلوس؟ الله يخليك لنا. خل الله يخليك لنا. الحين انا السيارة صار لها عندها 3 شهور. حلو. لا اسكت، لا. ايه ما صار لها 3 ايه شهور، ما خلنا يصير. نتكلم. يقول توها ما تبارك يوم ركبت وياي. ايه اشوف. حاسس يقول شيء ثاني. انا عندي لك ايه مفاجأة. اركد. عندك مفاجأة. خلاص. راج هذا يفضح نفسه، لا تعطيه علم، لا ايش تدري ولا دراك شيء. عندي مفاجأة؟ ايش دراك؟ خلاص طيب. ايش دراك؟ ما تدري. خلاص انا اخوها. هو اللي يفضح نفسه. ليش؟ خلاص، اذا ما تدري انت المفروض تقول شنو المفاجأة. ما ابي اعرفها. كل المفاجاة قبل لا تسويها. اي. شلون تفاجئ؟ انت الحين بتسوي مفاجاة بتقول لا. إيه، بس ما الحين، بعد شهر شهر. اشهر وجهك، اوديك اشهار، تعرف اشهار؟ تعرف مستشفى اشهار؟ لا، اعرف مستشفى ثاني. مستشفى اشهار اوديك. قسم العظام. ابد ابوي انا حرام انك مجنون. لا تعال الراج داخل، الظاهر السوالف ما لها نهاية من اللي داخل؟ من اللي داخل؟ اللي داخل محمد انا فيصل عندي وهدان. مفاجأة اقوى من تكفى تكفى تكفى، انا مو كل يوم اقابل عمك أنا عبد الله. عندي لك مفاجأة قوية. لا تصدمني. والله نوع من الصدمة. يسكت. راح اصدمك. يسكت. اصدمك بالموتر. خلاص انا ما انت مفاجاتك قوية من 7000 انت رايح. مو مفاجأة، فاجعة. انا اشهد انا سوي لك فاجعة. فاجعة. اعرفك اذا قمت تحك حك. ايه لا سواها. مفاجأة قوية. ولا اذا حلق بيسافر، اذا سوى كذا. اللي سواه صح، شهر فيني، فضحني، سوى وضحك وقال وسوى. انت اللي فضحت نفسك. انت شو تشوف الحين؟ شنو انت فضحت نفسك؟ انت اللي جاي تركض ماني مرتاح له. شنو مساء مساء شنو؟ ها؟ مساء. مساء الطمأنينة انا ما لا مساء الطمأنينة انا ماني مرتاح بهالمكان. شو ما يصير؟ خربتها انت شوي، خربتها.